لا ترمي قشور البرتقال بعد اليوم. حضري بها سيروم طبيعي يكافح الشيخوخة، يرمم خلايا البشرة، يفتح لون الوجه، يجعل البشرة متوهجة، ويجدد إنتاج الكولاجين في الوجه. حضريه بقشور البرتقال. أبرشي حبة برتقال. بإمكانك استعمال قشور البرتقال المجففة أو قشور الليمون. قشور البرتقال غنية بالفيتامين سي الذي يجدد خلايا البشرة وينتج الكولاجين في الوجه، يقفل المسام ويكافح الشيخوخة في البشرة. نحن في موسم البرتقال. استغلوا قشور هذه الفاكهة في تحضير سيروم طبيعي يجدد خلايا البشرة ويكافح الشيخوخة. ضعي في وعاء ملعقتين صغيرتين من الغليسرين أو زيت أرغان أو زيت اللوز الحلو. أضيفي مسحوق قشر البرتقال ملعقة كبيرة. اخلطي قليلا ثم أضيفي زيت الفيتامين ه أو كبسولات الفيتامين ه. أضيفي جل الألوفيرا، جل الصبار. يمكنكم استعمال جل النبتة الطازج 3 ملاعق كبيرة. أضيفي زيت الزيتون أو زيت جوز الهند. اختاروا الزيت المناسب لنوع بشرتكم. أمزجي المكونات جيدا. ثم ضعيها في جرة. ضعيه في الثلاجة. إنه صالح للاستعمال أسبوع. ادهني الوجه والرقبة وتحت العين بهذا السيروم بطريقة المساج بأطراف الأصابع. بعد أن يجف تماما ضعي فوقه الكريم المرطب الخاص بك واتركيه طوال الليل. سيروم الفيتامين سي هذا فعال جدا. إنه يرمم البشرة، يعيد بناء خلايا الجلد، ويقفل المسام الواسعة، يرطب الوجه بطريقة طبيعية، يكافح الشيخوخة. طبقيه يوميا. إليك طريقة ثانية في تحضير سيروم يقفل المسام ويجدد خلايا البشرة. بذور الكتان. ضعي 3 ملاعق كبيرة في وعاء الطبخ.
أضيفي كوب كبير من الماء أو كوبين، اطبخيه إلى أن تتحصلي على جل. قومي بتصفيته في مصفاة، ضعيه جانبا. في وعاء ثاني ضعي 3 ملاعق كبيرة من نشاء الذرة. أضيفي إليها الماء. اخلطي المكونات باردة. ثم اطبخيها على نار ضعيفة مع الاستمرار في مزج المكونات. بعد أن تتحصلي على كريم، ضعيه في وعاء، اتركيه يبرد. أضيفي جل بذور الكتان. اخلطي جيدا وضعيه في جرة. ضعيه في الثلاجة، صالح للاستعمال أسبوع. طبقيه يوميا مساء على الوجه والرقبة، اتركيه يجف تماما. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسلها بالماء البارد ورطبيها. استعمليه يوميا. إنها وصفات طبيعية ترمم خلايا البشرة، تقفل المسام، تجعل الوجه مشدود، البشرة تجعلها متوهجة وصافية فاتحة، خالية من الشوائب والبقع والتجاعيد.